حلاوة التمن الشوكليتية أو حلاوة الثوابات. بما أنه إحنا في شهر رجب فأكيد راح نسوي من هذه الحلاوة للثوابات والتوزيعات. فإذا كنتوا أول مرة تشوفون قناتي أو الصفحة مالتي، كبسونا على الشاشة مرتين وسوونا متابعة للصفحة والقناة، وطبعا لا تنسون تسوون مشاركات حتى يستفادون البقية. طبعا خلينا نبلش بالطريقة ونقول بسم الله. بالبداية نص كوب من الزيت وكوب من طحين التمن العنبر، ونظل نحمس إلى أن يتغير اللون. وطبعا والمقادير كاتبتها أنا قدامكم على الشاشة. هنا أنا راح أضيف ملعقة كوب من الهيل ال powder أو المطحون العفو. فنظل نحرك ونحمسهم كلهم سوا، وبعد ما تغير اللون وصار بهذا الشكل الشوكليتي هسه راح نضيف المي الحار. طبعا المي لازم يكون حار حتى ما تصير عندنا تكتلات بالتالي. فهنا حبايبي نظل نحرك ونضيف المي بالتدريج. وطبعا أني المي ضفته 6 أكواب، يعني كمية المي اللي احتاجتها 6 أكواب قياسية. بنفس الكوب اللي قست بيه التمن نقيس بيه باقي كل المقادير. وطبعا هنا ضفت ملعقتين من ماء ورد، وأيضا ملعقة شاي من النسكافيه سريعة الذوبان أو قهوة سريعة الذوبان، ونحرك. وأيضا ضفت كوب من الشكر، ما ننسى ضفت كوب من الشكر. طبعا هنا أكواب عندي قياسية، وإذا ما عندكم كوب قياسي عادي بأي glass عندكم بالبيت قيسوا بيه كل المقادير. وطبعا هنا بعد ما نصيت النار وصارت عندي بهذا القوام، تشوفوها شلون تجنن حرفيا.